السلام عليكم. اليوم غنشوف معكم وحده من لي سوليسيون باش نقدروا نديروا ان سال دو سبور في السوسول. دونك هنايا هذه وحده من لي سوليسيون اللي كاينين باش تكون ان سال دو سبور في السوسول. هنايا هو هذا الفيد، هو الفيد سور كور انجليز. هذا لا كور انجليز، هاد لا كور انجليز هو سي ان سوليسيون سمح لينا باش تكون ان سال دو سبور هنايا. علاش؟ لان هاد لا سال دو سبور بويسكو كاينه ان كور انجليز غادي تكون هاد لا سال دو سبور بيان ايغي اي بيان اكليري. دونك غادي نشوفوا هنايا كيفاش ملي قطعنا عليها هنا في لاكور. هنايا هذا النيفو اكستيريور 00 هو هذه لاكور انجليز ملي قطعنا عليه نازل بمتر وسبعين. ها هو لان 00 هنايا عندي هنا سي متر وسبعين. دونك شوفوا لي زوفرتور نازلين بجوج متر وعشرين. دونك هاد جوج متر وعشرين وهاد لاكور محلوله اليغ ليبر هنا مع الجرده. هذه الجرده ديال الفيلا. دونك هنايا شوفوا لوفرتور لا هوتور ديالها جوج متر وعشرين وهذه لاكور انجليز. وباش كنهبطوا هادو لي زيسكاليي حنا غنشوفوهم في البلان اللي كيهبطونا لهاد النيفو هنايا، هاد النيفو ديال لاكور انجليز. دونك هاد لا سال دو سبور هادي سي ان سوليسيون باش كتخلي هنا تكون ان سال دو سبور لان داخله لايغاسيون اي ليكليراج داخله مزيان. غنشوفوا هنايا هي هادي لاكور انجليز. هما لي زيسكاليي اللي من الغيط شوسي نهبطوا للسوسول. هاد لي زوفرتور لا هوتور ديالهم شفناهم كاينين جوج تاع لي بورت لي لا لارجور ديالهم 2 متر ولا هوتور ديالهم هو هذا اللي شفنا في لاكوب 2 متر و20. دونك لايراسيون اي ليكليراج داخلين مزيان، التهويه والضوء داخل لينا مزيان لهاد لاصال. دونك ممكن نستعملوها كوم ان سال دو سبور لان لي زوفرتور نازلين ب 2 متر و20 هما هادو. دونك لي زوفرتور شفتهم نازلين لا هوتور ديالهم هوتور نورمال 2 متر و20. سي لا هوتور دين بورت اكستيريور. لا هوتور دين بورت اكستيريور كتكون فيها 2 متر و20. دونك هنايا فيها 2 متر و20 وخارجه اليغ ليبر. دونك هنايا هاد لي زوفرتور غادي يدخلوا ليكليراج اي لا فونتيلاسيون مزيان لهاد لا سال دو سبور باش نقدروا. هادي سي ان سوليسيون، باش تكون لا سال دو سبور في السوسول. دونك هنايا كاين عندنا باركينغ. نكمل لكم هاد السوسول. كاين عندنا باركينغ هنايا ولا كاج ديال ليسكاليي اللي كيطلعنا للغيط شوسي ومن الغيط شوسي كيطلعنا لا طواتور تاع ليطاج. هنا كاين دو سال دو بان. هاد لي سال دو بان بالنسبه لا سال دو سبور. وهنا كاينه واحد لا سال دو جو وهنا لا رومب اللي كتهبطني الباركينغ. غنشوفوا دابا هنايا غنشوف معكم هاد لا رومب اللي كتهبط الباركينغ هي هادي. هذا 00 هو اللي شفت معكم فين كاينه الجرده النيفو اكستيريور. فين كاينه الجرده سي 00. دونك هنايا السوسول نازل متر و70. هنا غنشوف معكم حتى هاد تنشوفها لكم فيديو اخر نكملها لكم. هاد البومب دو غولفاج شنو الضو؟ هذا الكانيفو. راه كنت شفت معكم الكانيفو ملي كتكون عندي ان رومب كيكون الكانيفو على قبل الماء تاع الشتا ملي كينزل. ها هو الكانيفو. هاد الماء تاع الشتا كينزل الكانيفو. دونك هنايا شوفوا هذا البومب دو غولفاج ما عمرني شفتها معكم. دابا هي هذه هو هذا الروغار ديالها سيتين قال لك سميت الديامتر ديال سميتو سي 25. هاد لا بونت ا 2%. هاد شنو هي هاد البومب دو غولفاج؟ كيكون عندي الكوليكتور كيكون في هو هذا اللي كيمشي ليه لو ديال لاسينيسمون كله ومن بعد كيمشي لهذا فيغ ايغو بوبليك اللي كاين في الاكستيريور ديال الشارع اكستيريور. دونك من السوسول باش يطلع ليا داك الماء ديال لاسينيسمون من السوسول لغايه شوسي خاصني واحد البومب. هذيك لا بومب هي اللي كتساعد هاد الماء ديال لاسينيسمون يطلع لينا لغايه شوسي
حيت الماء الا ما كانتش ان بومب ما يمكنش يطلع لينا للغيت شوسي. خص ان بومب باش هاد الماء يمشي لينا للكوليكتور، يمشي لينا للكوليكتور، من الكوليكتور يمشي سميتو يطلع لينا للغيت شوسي. دونك هذيك البومب هي اللي كتساعد سميتو. هنايا هاد البومب دو غولفاج تنجيب لكم الشيما ديالها ونوريها لكم اون ديتاي. هنا هذا سي ان سوسول، شفتوه سي ان بلون ديال السوسول. هنايا هذا هو البقعه شويه ما غاداش، غادا انكليني في واحد لوكوتي. هادي سي كما شفنا هذا هو لاكور انجليز. هاد لاكور انجليز كما قلت لكم سي ان سوليوشن باش يكون عندي ان سال دو سبور في السوسول. انتو شوفوا هنايا هاد لا تيراس اناكسيسيبل، لي زيسكاليي ما طالعينش لا تيراس، حدهم ليطاج. هنا سي سوسول غيت شوسي ليطاج، لي زيسكاليي محبوسين عند ليطاج ما طالعينش سميتو. دونك هنا شوفوا التيراس اناكسيسيبل، حتى لا كروطا كتبين لينا بان التيراس اناكسيسيبل. دونك هنايا شوفوا هذا ديالاش، هذا ديال الماء ديال الشتا. الماء ديال الشتا كيمشي حتى هو الفيغ الكوليكتور، الماء ديال الشتا كينزل وكيمشي للكوليكتور. هنا غادي نرجع لكم هنا هذا الروغار، شوفوا هذا الروغار جا حدا لي زيسكاليي، غنشوفوه في البلان. شفتوا هذا الروغار جا حدا لي زيسكاليي، انت غادي نشوفوه هنا في البلان. هنا حدا لي زيسكاليي شنو عندنا؟ عندنا هاد سميتو هاد لي دو سال دو بان. دونك هذاك الروغار ديال هذاك الروغار اللي شفنا ديال هاد لي دو سال دو بان اللي جاو فين جاو في السوسول، سي ان سوسول. دونك اللي قلنا هاد لي دو سال دو بان ريزيرفي لهاد لا سال دو سبور. دونك هاد لي دو سال دو بان دار ليهم هاد الروغار، وهذا اللي كيمشي هو اللي سي ان لو يوزي اللي كيمشي فين قلنا هاد البومب. هادي سي ان بومب دو غولفاج. هاد البومب دو غولفاج غادي ينزل ليها حتى الماء ديال الكانيفو، الماء ديال الكانيفو والماء ولو يوزي ديال سميتو. هنا الكانيفو سي لو ديال الشتا، وهنايا سي سميتو هنايا سي لو يوزي ديال لي سال دو بان. كيجيو لهاد البومب دو غولفاج، وهاد البومب دو غولفاج كطلع ليا هاد الماء اللي كاين هنا، حيت هنا هاد النيفو نازل بمتر 70 على النيفو 00. دونك هاد متر 70 الا ما خاص هنا هاد البومب دو غولفاج طلع ليا الماء لهاد النيفو، لان ليغو بوبليك جا في ليكستيريور، جا في الغيت شوسي، جا في ليكستيريور. دونك هنايا باش طلع لنا الماء فيغ ليكستيريور. دونك هذا بالنسبه للبومب دو غولفاج. تنوريكم الشيما ديالها اون ديتاي. هنايا غادي نكملوا هاد سميتو. هنا شفنا هذا السوسول، شفناه قلنا فيه الباركينغ مع سال دو جو ولي سال دو بان و سال دو سبور، لي سال دو بان ديالها لاكاج ديال ليسكاليي. غنشوفوا هنايا نشوفوا الغيت شوسي. الغيت شوسي هو هذا. هنايا شوفوا هذا سي الجرده، لونطري من هنايا ديال لا فواتور، وهنايا لونطري برينسيبال، وهنا سي لونطري ديال لا كونستركسيون. هنا شنو عندنا كوان فو وعندنا الصالون كندخلوا من هنا، سي لونطري. هنا سي ان تواليت، هي لاكاج ديال الاسكالي بقات في بلاصتها. هنا سي ان سيجور، وهذه سي ان كويزين، لا كويزين سيجور حداها سيجور. هنا الصالون، هنا كوان فو. هنا لونطري برينسيبال ديال لا كونستركسيون. هنا سي الجرده، هي هادي كيبان لينا سميتو لاكور انجليز، هي كتبان مع الجرده. هادي لو سونس ديال لا مونطي من السوسول للغيت شوسي، ولا نهبطوا من الغيت شوسي نهبطوا للسوسول باش نهبطوا لهاديك لا سال دو جو. هنايا هذا سي الغيت شوسي. غنشوفوا دابا ليطاج غنشوفوا بعدا كاينه هذا في الغيت شوسي. قلنا شفنا هاد الغومب اللي بور فواتور، غنشوفوها هنا كيفاش كتبان في الفاصاد. ها هي هاد الفاصاد دو بروفيل، هي هادي لا بورت ديال الكراج، هي هادي حيت نازل، حيت هنا كاينه ان غومب وهنا الجرده. غادي نشوفوا هادي سي لا فاصاد برينسيبال اللي شفنا، هي هادي اللي فيها ان بيرون دوك لي مارش، هي هادوما هادوك لي مارش،
وهادو لي سوبيرو بوغ السوسول. كنت شفت معكم لي سوبيرو. غنشوفو دابا غنشوفو ليطاج. هذا الريد-شوسي شفتو معكم. نشوفو ليطاج. وهذا ليطاج هنا. هاد لابارتي ولا عندنا بالكون هنايا. بالكون كاين اون غروند شومبر من لا شومبر ديال لي بارون كيخرجوا واحد البالكون. اون غروند شومبر شنو فيها؟ شومبر كبيره بوغ بارون فيها 5 متر وقول 50 على 5 متر و80. وعندها الداخل ديال هاد لا شومبر كاينه اون سال دو بان وكاين واحد دريسينغ. كاينه اون سال دو بان بوغ بارون وكاينه الدريسينغ. ها لونطري ديال لا شومبر فيها كندخلوا لا شومبر كنلقاو فيها الدريسينغ وكنلقاو فيها سال دو بان. دريسينغ بوغ هذا بوغ لي فيتمون. هنايا شوفوا هنايا سيتين شومبر ديال عندنا 3 زوطخ شومبر في لا فاساد دو بروفيل. الجهه الاخرى كاينه لا شومبر الاولى، الشومبر الثانيه، الثالثه، الشومبر الرابعه. هاد لي 3 شومبر عندهم ان سال دو بان، هي هادي لا سال دو بان ديالهم. دونك لا سال دو الشومبر ديال لي بارون، لا سال دو بان والدريسينغ جا لداخل في لا شومبر. وهنايا لي 3 زوطخ شومبر بوغ انفون عندهم ان سال دو بان ايزولي. هنا سي الجردة ديال لا كونستركسيون. هنايا شوفوا هنا حيت لا كونستركسيون عندها واحد لو مور انكليني ديال لو مور دو كلوتور. لو تيران ديالها جا انكليني. هنا سي لا تواتور تيراس لان بويسكو لا تيراس اناكسيسيبل. كيبان لينا سميتو لا كور انجليز لان محلوله كتبان. وهنايا سي لو سونس ديال ليكولمون ديال الماء ديال الشتاء. سي لو سونس ديال ليكولمون ديال الشتاء. دونك هذا بالنسبه للفاصاد شفتها معكم. دونك حتى في الفيديو الماجي غنجيب لكم الديتاي ديال بونط غولفاج.